نتكلم عن الالتهاب الشديد للجيوب الأنفية. الحقيقة من أهم أسباب الصداع التهاب الجيوب الأنفية، والحقيقة برضو من التهاب الجيوب الأنفية في ناس كتير ما بتشخصوش مظبوط. التشخيص المظبوط للمرض هيريحنا وهيخلينا ما نشكش إن في لا قدر الله ورم في المخ، إن الضغط يكون فيه مشكلة، الحاجات دي كلها. طيب إيه أعراض بتاعة الالتهاب الشديد في الجيوب الأنفية؟ هي بتبقى صداع شديد جدا، صداع شديد جدا لدرجة إن أكن دق بالشاكوش في دماغك. الصداع ده بيبقى أكتر في المنطقة دي اللي هي الجيب الأنفي اللي هنا، وفي جيب أنفي في المنطقة دي، وفي جيب أنفي في المنطقة دي ورا العين، فبتبقى أكن عينك هتخرج من كتر الصداع، متبقاش قادر تفتح عينك. الصداع ده مميز جدا طبعا، اللي عنده الجيوب الأنفية مجربه وعارفه، بيبقى بتاخد طبعا مسكنات والكلام ده، لكن انت ما بتاخدش علاج، فبالتالي كل شويه بيرد عليك. طيب الجيوب الأنفية الحقيقة في مصر يعني العلاج بتاعها مش قوي قوي. العلاج الرئيسي بتاعها بيبقى بره بعملية، بيدخلوا بمنظار بيشيلوا الغشاء المبطن للجيوب الأنفية، لأن مشكلة الجيوب الأنفية الميكروب بيبقى معشش في الجدار المبطن للجيوب الأنفية، الجدار نفسه. فمهما اديتي مضاد حيوي الميكروب بيضعف وما بيموتش، وبالتالي بيحصل التهابات متكررة مجرد ما بتوقف المضاد الحيوي وبتتعرض للحاجات اللي هنقول عليها. طيب يبقى العلاج الرئيسي بتاعه انك بتدخل بمنظار بتشيل الغشاء المبطن للجيوب الأنفية خالص، وبترش مضاد حيوي، ويطلع بقى جديد غشاء على نظافة. لكن في مصر بيدخلوا يرشوا مضاد حيوي من غير ما يشيلوا، فالعملية ما بتبقاش ناجحة قوي. طيب ده بالنسبة للعلاج الرئيسي، يعني لأن زي ما قلت لكم الموضوع بيبقى متكرر وبيقلب بمزمن بعد كده. طيب ايه الحاجات اللي بتزود التهابات الجيوب الأنفية؟ رقم واحد الروائح النفاذة، بخور البرفانات، التراب، الدخان، الحاجات دي كلها بتزود التهاب الجيوب الأنفية بنسبة كبيرة. تاني حاجة الحموم الكتير، خاصة لو في الشتاء انت بقى بتولع السخان وتعمل درجة حرارة وبخار جامد في الحمام، وتيجي تخرج تلاقي درجة حرارة مختلفة، ده بيبوظ الجيوب الأنفية. تالت حاجة النوم في مراوح أو تكييفات عالية، يعني انت لو هتنام في تكييف في الصيف، داخلين على الصيف ان شاء الله، ما تنامش في درجة حرارة فوق تحت ال 22. لو هتنام يبقى درجة حرارة 22 فيما فوق. انما لو نمت طول ما انت صاحي ما يفرقش معايا، لكن المشكلة وانت نايم. او المراوح العالية، لو مروحة عالية لما تيجي هتنام يبقى توطيها شوية، تقل درجة وانت نايم، لكن وانت صاحي اعملها على اعلى درجة ما تفرقش معايا. يبقى الثلاث حاجات نقولهم تاني: الروائح النفاذة، الحموم الكتير، والنوم في مراوح او تكييفات عالية. طيب علاجها ايه بقى؟ بندي طبعا لما يكون في التهاب شديد والصداع شادد علينا بندي مضاد حيوي قوي مناسب للجيوب الأنفية، زي مثلا الكينابيوتيك او التافاسين او التافانيفلوكس او التافانيك. كل دي حاجات بتتاخد كل 24 ساعة. بندي مسكنات طبعا تهدي الأعراض دي، زي الكتافلام، الارسنيور، الزيفيكام. بندي حاجة مضادة للحساسية للهستامين، يعني زي الليفوهستام او الستراك. وبندي بخاخة اما يكون في انسداد او حرقان في المناخير، بندي بخاخة بتاخدها مرتين 3 يوميا. العلاج ده بيستمر 5 ايام، وبعد كده ممكن نمشي شهر كامل على مضادات الهستامين بس، اللي هو الليفوهستام او الستراك، لمدة شهر عشان الموضوع ما يجيلناش تاني، خاصة في تغير الفصول. يبقى التهاب الجيوب الأنفية زي ما قلنا مهم جدا انك تعرف ايه اللي بيزوده وايه اللي بيعالجه، علشان الموضوع ما يزيدش معاك ويبقى أزمة مزمنة بالنسبة لك. أتمنى للجميع صحة جيدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.